Bien, salam alaikum. Donc, ننتقلوا للدوزيام اكتيفيتي اللي غنشوفوا فيها غنعاود فيها اون كيلكو سورت كيلكو فونكسيوناليتي اللي كنا شفنا في الاكتيفيتي الاولى وغادي نزيدوا d'autres fonctions Excel, à savoir exactement l'orientation du texte et la recherche verticale. Et là, on va voir la mise en forme conditionnée d'une autre façon. Bien, alors, اللي مطلوب عندنا في هذا الطابلو هذا premier tableau مطلوب منا نسميو لو طابلو appliquer le nommer le tableau par inventaire. On va sélectionner tout le tableau. دائما ردوا البال لا سيليكسيون هي الاولى تنجيو هنا لا زون ديال لو نون نكتبوا انفونتير. Pardon. Bien. Appliquer une bordure turquoise. Donc, نمشيو l'autre bordure. تنمشيو هنا l'autre هنا la bordure. نختاروا la couleur اللي بغينا. ممكن تختاروا l'épaisseur اللي بغيتو. Entourer ou l'intérieur. Puis centrer horizontalement ou verticalement. Voilà, à centrer horizontal ou à centrer vertical. Et puis la première ligne, appliquer une orientation de 54 degrés. Alors l'orientation, ممكن تختاروها من هنا إلا كانت شي حاجة اللي هي donc usuel 45 degrés تختاروا هكا moins 45 degrés تختاروا هكا. وي بغيتو une orientation spécifique كتمشيو هنا كتختاروا عندكم واحد ليكوي هنا تحكموا فيها. بس سينو ممكن تستعملوا هنا لي ديغراداسيون à 45 degrés 54 degrés on dit ok. خرج لي التكست بحال هكا. pour mieux voir le texte غادي نزيدو شويه في لا hauteur ديال هاد لا ليني هادي. فوالا بحال هكا تيولي عندنا لا بروميير لين فيها une orientation de 54 degrés. Bien, CTRL S pour sauvegarder. La deuxième feuille, alors la deuxième feuille هنا c'est une feuille فيها les fournisseurs. Alors appliquer la mise en forme conditionnelle suivante. Les fournisseurs de كازا يتلونوا هنا. Alors في تي بي لي داز كنا تنلونوا لي سيلول مثلا هنا لي فيل كازا ياخذوا واحد لا كولور قلعه تاخذ واحد لا كولور وكنا تنعتمدوا على اجوتي لو ريغل كنا تنختاروا في نوفيل ريغل كنا تنختاروا الثانيه ابليكي اون ميزون فورم او سيلول كي كونتين بمعنى لا ميزون فورم غتطبق على هاد لي سيلول وغتطبق عليهم من ميزون فورم على حسب لا فالور ديالهم. الوغ في هاد الحاله هادي حنا اللي مطلوب منا هو ان السميات ديال لي فورنيسور يتلونوا بهاد لا كولور هادي الا كانوا من كذا واللي الفورنيسور اللي من القلعه يتلون بهاد لا كولور هادي. دونك لو نون دو فورنيسور غياخذ ميزون فورم ريلاتيف ا لا فيل. دونك لا ميم شوز غنمشيو جيري لي ريغل نوفيل ريغل وغادي نختاروا cette fois-ci à utiliser une formule pour déterminer pour quelle cellule le format sera appliqué. ماشي une mise en forme selon la valeur de la cellule. نختاروا هاد الاكسبرسيون هادي وتمشيو هنا لا فورمول هنا في هاد لا زون غادي نقول ليه الا كانت هنا بون باردون غادي نعاود ما غاديش نسيليكسيونيو لي فورنيسور كلهم مي سونيكمون نسيليكسيوني غير واحد فيهم نسيليكسيوني غير الاول وغادي نمشيو لميزون فورم كونديسيونيل جيري لي ريغل اجوتي اون ريغل غنختاروا لا فورمول وهنا تنجي تنقول ليه يعني هاد الفورنيسور هذا غياخذ هاد لا كولور هادي امتى الا كانت هاد لا كاز هادي كليك على هاد لا كاز نقول ليه الا كانت هاد لا كاز هادي مي سيت لاحظوا هاد لي ريفيرونس هادو تيكونوا ابسولو دولار دي دولار دو سي سون دي ريلاتيف دي ريفيرونس ابسولو. بمعنى اش بمعنى ملي غنغوكوبي فيغ لو با غيبقى دائما يعتمد على هاد لا كاز هادي انور نو هادي سي لا لوجيك ابسولو نو خصني نرجع انا لا لوجيك ريلاتيف باش ملي ندوز الميكرو سيستيم يعتمد على هادي وملي ندوز الستارت انفو يعتمد على هادي وملي ندوز الميغا سوفت يعتمد على هادي. دونك نبرك على اف 4 باش نحيد لي ريفيرونس ابسولو ونرجع لي ريفيرونس ريلاتيف هكا نبركو على اف 4 دو فوا لا بروميير 3 فوا الاولى جوج 3 باش يرجع ليا لا ريفيرونس ريلاتيف وتمشي تقول ليه ايغال الا كانت دي 2 ايغال اونتر غيومي كذا الا كانت هاد لا كاز هادي ايغال ا كذا الوغ غتاخذ هاد لا كولور في لو رومبليساج غتاخذ هاد لا كولور هادي فوالا بور كذا سي دي 2 ايغال ا كذا الا كانت دي 2 كذا تلون بهاد لا كولور نوفيل ريغل توجور لا فورمول وغنكليكي سيت فوا على هادي وغنعاود ندير اف 4 3 فوا باش يحيد ليا لي ريفيرونس ابسولو يرجعهم ليا ريلاتيف ونقول ليه دونك قلعه فورما غناخذ لو جون وندير اوكي ندير اوكي فوالا بور هاد لو فورنيسور هذا تلون بلو فير لان عندي هنا كذا الا كانت عندي هنا قلعه جو فا اسيي قلعه غياخذ لو جون جو في انولي كونترول زد. الوغ ملي غنغوكوبيي
لاحظوا راه غيكوبيي لا ميزون فورم ولو كونتوني. شتو رجع كلشي انت للسوفت. غتجيو هاد لو بوطون هذا تكليكيو على هاد لا بتيت فليش وتقول لي نو ريكوبيي كو لا ميزون فورم. نو ريكوبيي كو لا ميزون فورم. تي ريكوبيي اونيكمون لا ميزون فورم وتخلي لي فالور انتاكت. لاحظوا انا ميكرو سيستيم اللي اون جون، ميغا سوفت اللي اون جون اكسيتيرا. فيو انه هذا غنرجعو باغ اكزومبل كذا اوتوماتيكمون غيولي فير. نرجعو قلعات يرجع جون. Ça c'est la mésophore conditionnelle en utilisant la formule. Nommer le tableau par FRS. Je vais sélectionner le tableau. Ranger la zone de nom, c'est FRS. Bien. Commande. Alors, tableau commande, en utilisant la fonction recherche V. La fonction recherche V, c'est la fonction de recherche verticale. Alors, on a un dit les sont des commandes avec numéroté 1, 2, 3, etc. Les dates des commandes, etc. Peu importe les dates. Le code fournisseur, donc on va changer un petit peu les dates. Par exemple, là, il y a 2018, 2017. On dirait 2018. On dirait par exemple le mois d'octobre. Et puis je vais recopier. Par exemple 13, 14, etc. etc. Bien. Alors on a les codes des fournisseurs FRS1, FRS3, 2, etc. Les codes les fournisseurs. Chaque fournisseur a un code. Un nom. Ville, adresse, ville, etc. Fournisseur avec un code. On a les commandes de le code fournisseur. Il me faut le nom. بغيت ليكسيل اوتوماتيكمون يجيب لي لو نون ديال هذا الفورنيسور هذا. نقدر نديرو سي نقول ليه سي لا كازي قال اف ار اس 1 كتب لي كذا سي نو انا بغيتو نصيفطو هنا. نقول ليه قلب لي على اف ار اس 1 هنا ملي تلقاه جيب لي لو نون ديالو. قلب على اف ار اس 3 ملي تلقاه جيب لي لو نون ديالو. قلب على اف ار اس 4 ملي تلقاه جيب لي لو نون ديالو. سي سكون ابيل لا ريشيرش فيرتيكال. لا ريشيرش فيرتيكال دونك تعتمد على ان طابلو اللي فيه لي دوني اللي هو هذا مثلا. وهنا لا دوني كي نو مونك هي لو نون مي لابد خص يكون عندنا بين هذا لو طابلو هذا وهذا لو طابلو اللي فيه لي دوني يكون عندنا شي اون فالور اون كومان. لا فالور اون كومان هي اف ار اس 1 هو لو كود فورنيسور. دونك ملي نبغي نجبد لو نون دو فورنيسور هنا on va utiliser la fonction recherche verticale. Pardon. On va utiliser la fonction de recherche verticale. Je pense qu'il كانت هنا لا ميم شوز. الا كانت هنايا اختاروها. الا ما كانش عندكم هنايا غتمشيو ديروا تو وتبركوا على ار او رابيدمون غيديكم الريشيرش وهنا تو سويت غادي تنزلوا شويه غتلقاو ريشيرش في. اتونسيون كاينه ريشيرش اش كاينه ريشيرش في. لا ريشيرش فيرتيكال تحتاج 4 ديال لي بارامتر. لا فالور شيرشي ردوا البال معايا هنا لان بزاف ديال لي ستوديون كيغلطوا هنا ملي كيلقاو لا فالور شيرشي هنا اللي مقصود نورمالمون حنا كيسكون شيرش لو نون سي فري. Mais هنا la valeur cherchée ماشي هي le nom. La valeur cherchée هنا هي ce qu'on appelle la clé de recherche. بمعنى اش؟ بمعنى je vais rechercher le nom par quelle valeur, par quelle clé. بمعنى اخر اشنا هي المعلومه اللي عندي اللي بها غادي نجبد لو نون ديال الفورنيسور. المعلومه اللي عندي واللي بها غنجبد لو نون الفورنيسور هي هذه الفورني اف ار اس 1. دونك هذه هي لا فالور شيرشي بالنسبه لا فونكسيون. لا فالور شيرشي هي ce qu'on appelle la clé de recherche. لانفورماسيون كلي اللي عندنا اللي ممكن من خلالها نجبدوا لا فالور اللي خاصنا. لا طابل او ماتريس بمعنى طابلو او لا طابلو الا بغينا نقولوا اللي فيه لي دوني كامل يعني اللي فيه لو كود ولو نو داكشي كاع اللي كونسيرن لو فورنيسور. عندنا لو طابلو فورنيسور مي سميناه ما نساوش بان حنا سميناه قبيله. الوغ باش ما نضطرش نمشي هنا ونسيليكسيوني الطابلو او نيفو ديال لا ماتريس غنبرك على اف 3 غيعطيني لي نون منهم كاين اف ار اس. سي لو نون ديال الطابلو اللي فيه لي دوني كاملين ديال الفورنيسور. لاحظوا فيه لو كود فيه لو نون فيه تو سا. الوغ النيميرو اندكس كولون بمعنى او نيفو ديال لو طابلو فورنيسور في اين كولون كاين لو نون واش الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه ولا الرابعه. مي انطلاقا من اش؟ انطلاقا من لا كولون اللي فيها لو كود اللي فيها هذه المعلومه هذه. لا كولون اللي فيها هذه المعلومه اللي في ار اس خص دائما تكون على اليسار ديال الطابلو اللي اوبليغاتوار. لا كولون اللي كدير فيها لا ريشيرش كتكون سور لا غوش. لاحظوا هنا ملي كنكليكي في هذا الطابل ماتريس كيبان لي هنا الكود فورنيسور. دونك الكود فورنيسور اللي لا لو نون هنا لادريس فيل اكسيتيرا. الوغ هنا او نيفو ديال النيميرو اندكس كولون كنحسب من لو كود كنقول واحد جوج هو لو نون. الا كنت نقلب على لادريس غنقول 3. كنت بغيت لا فيل غندير 4. كنت بغيت التليفون غندير 5. انا بغيت لو نون دونك تنقول 1 2. دونك تنبدا نحسب ماشي حيت
ما تهمناش ا و بي و سي و دي ولا واحد هنا ولا جنو، كتهمني لا كولون في الطابلو اللي فيها لو كود. علاش بالضبط لو كود؟ حيت هي لا فالور اللي كنعتمدوا عليها في لا ريشيرش، حيت هي لا فالور اللي كنعتمدوا عليها في لا ريشيرش. هاد لا فالور هادي، هاد اف ار اس 1 سي لو كود فورنيسور. دونك لو كود فورنيسور كاين هنا في هاد لا كولون. تابعوا لو نو، تابعوا لادريس، تابعوا لا فيل. سكو جو شيرش موا سي لو نو. دونك النيميرو اندكس كولون دو لا فالور اللي غا روتورني، الا بغينا نقولوا لا فالور اللي كيسخا روتورني كاينه في لا دوزيام كولون نسبة للو كود. تنبدا من لو كود، كنحسب لو كود 1 لو نو 2 نتوما غادي بحال هكا. لا فالور بروش هنا هي سوا 0 سوا 1. 0 سافو دير كوا 0؟ الا درنا هنا 0 0 كيعني بان لو طابلو ديالنا ما متاكدينش بانه مرتب باغ لو كود فورنيسور. الا كنتم متاكدين بان الطابلو ديالكم الي تريي بحال هذا، الي تريي باغ كود فورنيسور، ممكن نقولوا هنا 1. سافو دير كوا؟ سافو دير ملي غيبدا يقلب على اف ار اس مثلا 1 تيقلب اون ريسبكتون لوردر كرواسون، بمعنى ملي كيلقاه تيقلب وتيلقى بانه مثلا هنا باغ اكزومبل سوبوزو لقى مباشره هنا كاين اف ار اس 4، هذا تيعني بان ما كاينش اف ار اس 1، لان قلنا ليه بان الطابلو اللي تخيي، دونك ما غيكملش القرايه ديال الطابلو. الا درنا هنا 1 تيعني بان لو طابلو او لا ماتريس ديالنا سي ان طابلو تخيي مرتب. هاد لو تخي هذا فاش غينفعو في لا ريشيرش؟ يعني اون فوا تيقلب تيلقى باغ اكزومبل اف ار اس 4، بمعنى انه كون كان اف ار اس 1 كون كان قبل من اف ار اس 4. مي اون فوا يلقى اف ار اس 1 سافو دير انه والطابلو متخيي تيحبس لا ريشيرش. الا كنتم شاكين واش الطابلو ديالكم اللي غديروا فيه لا ريشيرش مرتب ولا ما مرتبش، باش ما تطيحوش في هذا البياج ديال واش مرتب ولا ما مرتبش، هنا كنقول ليه 0. بمعنى اش؟ بمعنى في جميع الحالات خص يقرا الطابلو كامل حتى يجبد لي المعلومه اللي بغيت. دونك لاحظوا هنا جو ريبيت، هنا كنديروا لا فالور شيرشي هي لا كلي دو ريشيرش. اشنا هي لا فالور اللي عندنا اللي بها غنجبدوا لو نو ديال الفورنيسور؟ هي هادي، ماشي لو نو، هي هادي. فين غنديروا لا ريشيرش؟ هو الطابلو كامل اللي فيه لو كود ولو نو لادريس كامل، مي خص ضروري يكون لو كود سور لا غوش. الا كان لو نو على اليسار راه ما غيجبد ليش لو نو، لان لا ريشيرش فيرتيكال كتقلب هكا عموديا، ملي كتلقى لا فالور اللي كتقلب عليها كتغوتورني لي فالور اللي كاين على اليمين هكا، تتمشي هكا كتمشي عموديا، من بعد كتمشي فيغ لا دغوات، ما كترجعش فيغ لا غوش. دونك دائما لا كلي دو ريشيرش تكون سور لا غوش. هنا لا نيميرو اندكس دو لا كولون، بمعنى تنقول ليه لو نو اللي كيهمني انا، اولا بمعنى اخر لا فالور كي سخا روتورني بار لا فونكسيون، لا فالور اللي غتجيب لي لا فونكسيون ريشيرش فيرتيكال في اين كولون كاينه. في اين كولون كاينه ماشي المقصود هو ا بي سي دي، نو، حسب من لو كود تتقول لو كود فورنيسور هو 1، لو نو 2، لادريس 3، لا فيل 4 والتليفون هو 5. هنا انا اش بغيت لو نو، دونك سي لا كولون 2. هنا تديروا اما 0 ولا 1. 0 سافو دير ان لو طابلو ديالنا ما مرتبش او لا ما متاكدينش بانه مرتب. 1 كتعني بان الطابلو ديالنا الي تخيي باغ كود فورنيسور. هنا باش تحيدوا الشك واش الطابلو مرتب ولا ما مرتبش، لانه ممكن يكون في الاول يكون مرتب من بعد نجيو نغيروه ما يبقاش مرتب، لا فونكسيون ديالنا ما تعطيناش لي ريزولتا اكزاكت. الوغ دائما ندير هنا 0 باش تحيدوا الشك. اون فاليديو غيقول لي بان هذا الفورنيسور سميتو انتل سوفت. جو في ريكوبيي كل فورنيسور تيجبد لي لو نون ديالو 1 انتل سوفت 2 ميكرو سيستيم وغادي هكا. Je vais enregistrer. Bien. نديرو une petite pause ونكملو l'activité ديالنا ان شاء الله tout de suite. Alors à tout de suite.